كأس الغريق حين يضيق الشريان عن وهج النبض وتجف صواه ويعتم الطريق إلى أوروك ويتخلى طائر الشقراق عن وردة الشوك تصبح قامتي بطول إصبع في أرض العماليق تعبرني الركب والروائح والقصب فتطفو المواويل الحزينة على شفاهي وأغصان الصفصاف المرتحل في الصخب العميق يدهمها السكون. أين أجراسها الصاخبة؟ أين أجراسها الصاخبة؟ كيف ينطفئ نواحها المجنون؟ آه يا وطنا يسكن في الدم، أما آن للمتيم أن يمتطي صهوة المجيء وتبعث في اللجام أصوات الحنين؟ لا شيء في الطريق إلا خاصرة المنافي وكأس كلما اتلقت تعاود قتل الغريق. أباريق ندى وأرغب أن أعيد ذياك الشريط، سيزيف كنت فوق كتفي أحمل البلاد وصوب الأعالي أمضي، وكنت مكتظة بنواقيس الوصول ألد أثقالي، وعند أقرب نقطة إلى الله أطلق أقماري، وكنت إلي أشهى من تفاح الجنة خال مضيء على الخد الأيمن، أين منك إياز؟ وعلى الآخر تختبئ قصيدة مؤجلة، وعش يمام أموت اشتياقا لأقمار صغيرة من الفيروز شعت في إناء من الكريستال، فأسافر كما غيمة لا تمطر إلا على كتف تغسل فوقها النهارات، فينطفئ الجفاف والقلب يشتعل أناشيدا ومطرا، فأشحذ صوتي أنهض عني تعبي وأرجح البلاد بين مسك وضوء وبارق لا يمت بصلة لسيف أو خنجر. من يبقي لي هذا الحلم الأخضر؟ وصخرة العذابات بين يدي تصبح ريشة، وتحت أظافر يغيب الشوك والخبز المر وكرنفالات الغربة. يا أيها المجروح كعيني أموت ألف مرة وتبقى دانيا من السماوات، أقتل ألف مرة وتبقى مكللا بالرايات. لا لا، قد وهنت الجلجلة لاهثة أطوي الأسئلة كي تأتي سربا من خزف حنجرة غص الكلام في تشوقها لا من صوت لي. فرت من عرشها لغتي، يسرقني هذا الأزرق من بوحي باسم شهد الانتظار، يجيء مطرا ترقص له أمكنة الشغف تدور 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 عشقا صوفيا في مداراتها. أباريق ندى وأرغب أن أعيد ذياك الشريط، سيزيف كنت فوق كتفي أحمل البلاد وصوب الأعالي أمضي، وكنت مكتظة بنواقيس الوصول ألد أثقالي، وعند أقرب نقطة إلى الله أطلق أقماري، وكنت إلي أشهى من تفاح الجنة خال مضيء على الخد الأيمن، أين منك إياز؟ وعلى الآخر تختبئ قصيدة مؤجلة، وعش يمام أموت اشتياقا لأقمار صغيرة من الفيروز شعت في إناء من الكريستال، فأسافر كما غيمة
لا تمطر إلا على كتف تغسل فوقها النهارات، فينطفئ الجفاف والقلب يشتعل أناشيدا ومطرا، فأشحذ صوتي أنهض عني تعبي وأرجح البلاد بين مسك وضوء وبارق لا يمت بصلة لسيف أو خنجر. من يبقي لي هذا الحلم الأخضر؟ وصخرة العذابات بين يدي تصبح ريشة، وتحت أظافر يغيب الشوق والخبز المر، وكرنفالات الغربة. يا أيها المجروح كعيني، أموت ألف مرة وتبقى دانيا من السماوات، أقتل ألف مرة وتبقى مكللا بالرايات. لا لا، قد وهنت الجلجلة لاهثة أطوي الأسئلة، لاهثة أطوي الأسئلة، وخلف كتلة الآهات ولملم شظايا ظلي المترع بالانكسار، وصرخة المذبوحة والتياعات الهوى، فأدعو الروح قيامة، يمتد قلبي تستطيل يداي، كبيرا يغدو صدري مثل بحر يحتضن السر والقصائد والغناء، عاليا أرقص إبريق ندى يشف بهاء.